السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نوريكم واحد المشكل في هاد الكونتاكتور. هاد الكونتاكتور لابوبين ديالو خدام عادي، كيتليكسيتا عادي ماشي مشكل، ولكن المشكل في لي لام ديالو ما تيدوزوش لينا لاليمونطاسيون. مثلا بغينا ندوزو لابومب ولا شي موتور عندنا 380 ما كتوصلش ليه الضو. دابا غادي نكسيتي قدامكم وغادي نشوفو. دابا هاد لابوبين ديالو انا دوزت لها لاليمونطاسيون 220 فولت. هذا هو البريز ديالها. بالنسبة لهاد الكونتاكتور الحلان ديالو ساهل. كما كتلاحظوا من بعد ما حليت الكونتاكتور كنلاحظوا بان كاينه الغبره بزاف داخله ليه الغبره. شوف شحال ديال الغبره اللي داخل، هذه لابوبين ديالو. شوف الغبره اللي داخله الكونتاكتور، السبب ديالو هي الغبره. دابا من بعد ما غادي ننظفو غادي نردو عاوتاني كما كان. دابا من بعد ما تم التنظيف ديال الكونتاكتور غنعاودو التجميع ديالو نكمل معكم الفيديو. دابا من بعد ما نيطوينا هاد الكونتاكتور عاود تركبتو. دابا كما كتلاحظوا لي لام ديالو ولاو مزيانين تيدوزو. لاحظوا دابا كيدوزو مزيان، يعني السبب بسيط، غير الغبره كان دايره لينا هاد المشكل كامل. غنصدقو نبدل الكونتاكتور كامل جديد، غير هذا دابا نيطويو. دابا راه خدام، هذا راه نرجعو يخدم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.